بالفيسبوك. صدق عالم. يبا، شنو هاي؟ أنا والضلع في البصرة. حلو، وش علينا احنا؟ منور منور منور. الله، ضلعي، فديتك قلب، فديتك. ما ادري من قاموا يجيبون هذا الحكي. شوف الصينية الفارغة ايش كاتبين؟ الغدا زين. وينه؟ وين الغدا زين؟ صينية وفارغة. الله، ها شوف هاي الضحكة الجديدة، غيروها. قبل كانت ها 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 ها، هاي الظاهر مال المدخنين، بس هاي الحلوة مال ذول العجايز، ضحكة جديدة، ها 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 ها، حلوة هاي. الكتالوني الساحر. الكتالوني لو بيد انا كتلوني، كتلوني شلون كتلوني؟ الله، الصحبة الزينة، ما حد يكره الأخ. الصحبة الزينة. بشرفكم لايكات، هي تواسيل شنو اللايكات؟ ما حد يسوي لك لايكات، قوة. يا يابا، هذا بالفيسبوك لو يدري احنا هيك نسوي بيه، يا يابا كان شقزيقه، كان تخبل. هاي النوبة طلعت لنا بالتليفونات اليوم، يمكن دا يتثاوب هذا. شنو ما افتهم شنو معناتها؟ انا وابني في السليمانية. اي شنو علاقة يعني؟ انت وابنك بالسليمانية، شو تريد؟ هم لايكات على الانجاز هذا العظيم؟ الله، شهادة ابني ناجح الثاني في الصف الاول الابتدائي. طالع الثاني بالاول الابتدائي. زين نشرت الشهادة. يا اليوم كان ما انا مثله وما ناشر شهادة ابنك حبيبي، رحم الله والديك، رحم الله والديك. تدري ايش قد يعني هذا فضلك ما انساه. الشهادة مال ابنك نشرتها حبيبي، اشكرك. انا والصحفية سهيلة في شارع المتنبي. رحم الله والديك، شنو هايك؟ شنو تسوون الضال على العالم؟ انت وسهيلة بشارع المتنبي. زين شلون تنازلت وراحت لك حبيبي عمري؟ خلينا ناخذ شوية من هاي، خلينا ننزل خطيه. خ خ خ خ خ خ. اخ اخ، الحقوني الحقوني رجلي. تصل هسه اجيكم مو تروحون.